ده قصدك على البسطه؟ بسطه. طب ما هو هي اسمها بسطه ليه؟ عشان بتبسط. ايه هي مكيفات يعني؟ يا ولا مكيفات ولا مسخنات، هي بتبسط هي كده. بتبسط ازاي؟ يعني انت وانت قاعد عمال بتلهث فيها كده مش مبسوط؟ انا مبسوط على الاخر. طيب ويا سلام بقى لو انت دخلت للولا لمض وام لمض وام لمض ومعاك العلبه دي، مش هتبسطوا؟ لا مش هيعرفوني. ليه؟ بس انا عمري ما عملت معاهم ده زي ابدا. عمرهم ما شافوني داخل عليهم بحاجه. اكتر حاجه ممكن ادخل بيها عليهم هي ايه؟ شويه سمين، شويه صعب. خد بالك لما تتدشمش قوي اخش عليهم بسمك او اي حاجه من حرف السين. المهم تكون رخيصه وهينه يعني. طب احمد ربنا انك لاقي حرف السين دي، غيرك مش لاقيه. احمد ربنا. ولا بإيدي شفت القماش. حودي ما شفتش نوجة حودي؟ ما شفتش لما ايه؟ بتقول ايه؟ بقول لك ما شفتش لما اتخرج من الصبح وما رجعش لغايه دلوقتي. ايه هي؟ نفس برضك اللي حصل مع نوجي، امها بتقول ان هي خرجت من بدري ولغايه دلوقتي لسه ما رجعيش. يبقى اتخطفت هي كمان. معقولي؟ هو انت ابنك لما تتخطف يا حودي؟ انا بقول جايز يعني يمكن. تعرف ان كلامك دي جايز يكون صح؟ صح ايه؟ الله، ده انا بقول اي كلام، ما انت عارف ان انا فنجاني بق. الله، طب هي هيخطفوها ماشي، انما هو هيخطفوه ليه؟ عشان فلوسه ولا الصيغه بتاعت امه؟ يا عم قول يا باص. مش يمكن يعني العصابه اللي اتقفشت النهارده تكون عايزه تنتقم مننا وراحت خطفاهم؟ طب عايزه تنتقم منك انت ماشي عشان عرفتهم، انما هينتقموا مني انا ليه؟ يعني اهو احتياطي وبرضك، يعني انت صاحبي وحبيبي. صاحبك وحبيبك؟ انا صاحبك؟ طب هات لي ابني بقى يا مصلحي، انا عايز ابني فلسة كبدي ضنايا، ابني الوحيد. تخليني الف وراه في الشوارع على ملا وشي. ايه يا جماعه؟ يا ابن حسب وهات. ايه يا جماعه مالكم ماسكين في صوره بعد كده ليه؟ فهمونا ايه الموضوع احنا نحله. تحل ايه؟ جاك حل وسطك منك ليه؟ الله، ما حدش يتدخل في اللي ملهوش فيه. الله، انتوا شايف ان اجدع ولا ايه؟ حقك علينا يا اسطى، احنا قصدنا نخلص بس. صدق اللي قال ما نبقى ما خلص ولا تقطعوا هدومه. بينا يا رجاله. يلا يلا يا اخوي على حشريه وتحب تتدخل في اللي ملهاش فيه. عاجبك الدلقه اللي احنا اتدلقناها دي يا حودي؟ لا طبعا مش عاجبني. وما دام مش عاجبك ايه اللي يخليك تهزقنا كده في وسط العمي؟ تعالى لي بقى يا حودي، تعالى لي عشان اقطعك حتت صغيره صغيره محدش يعرف يجمعها تاني. تعالى. صلحي عيب. الله ولد، احنا اصحاب. اصحاب؟ وانت خليت فيها صحوبيه يا حودي؟ عامل لي غاغه على حته عيل صغير؟ طب ما ربنا كرمك بتوينز، لازم تطمع يعني. تعال. اللي انا ونوجه كنا بنتقابل فيه، يا قلت احتمال يعني اذ ربما تكون موجوده هنا عشان تفتكر الكلام الحلو اللي كنا بنقوله لبعض. قال انت يا حوده يعني مش ممكن تستدل وتعرف الجريمه دي تمت ازاي؟ انت ما بتتكلمش ليه يا حود؟ ما انا عايز اتكلم بس بقي تعبان. بقك يا سلام، الضربه جايه في عينك مش في بقك. دي الاولانيه، بس الثانيه والثالثه سنطروا في البق بقى. ما هو برضك يعني عشان اديبك. هو الادب يبقى كده؟ الادب ان انت مثلا تملص لي وداني، تديني مسطرتين على ظهر ايدي، تذنبني في الحيطه، تمنعني من المروح، انما تلعبني تايكوندو. ايه كايتوندو دي؟ تايكوندو دي لعبه مؤلفينها الجماعه الشمحتجيه. يا راجل في حد يألف ضرب يعني؟ انا اعرف ان هم بيألفوا مثلا اغاني، يألفوا تمثيليات تقطع القلب وتجيب عكناني. ما هي دي الاثنين نتيجتهم واحده، تنتهوا بموت وتقلب بعكننه. يا سلام، تقلب بعكناني. ايوه، الا قول لي يا حوده، احنا مش هنعرف نتصرف في الموضوع ده. يعني انت مثلا، انا بقى ممكن اقلبها فعلا معاك عكناني يا حودي لو انت ما قلتليش على الصيع والحراميه اللي انت تعرفهم. اذ ربما يكون حد منهم عاكس نوجه، فنوجه ما سكتتلوش، واخد بالك؟ فلما هي ما سكتتلوش ما قدروش عليه، خدوها للزعيم بتاعهم عشان يعلمها الادب يعني. افرض ده اللي حصل مع نوجه، امال يعني ابني انا حصل له ايه؟ ايوه بس يبقى تاهت ولقيتها. عارف انا شاكك في حاجه بقى يا حودي. ايه هي؟ انا شاكك ان الولا لما دي ابنك تحرير. ده الميدان ما فيهوش غير الفندق والمجمع والمتحف وجامعه الدول. انا حوس مصيبه لا يكون في اجتماع طارئ. استرها يا رب، استرها. استرها يا رب، استرها استرها. ده انا ما اعرفش اي حد هناك، ماليش معارف خالص ولا حتى مندوب.
هونم هوانم نزلت من شويه يا حوده، تحب اقوم احضر لك الفطار؟ لا فطار ايه ده؟ انا ورايا مصيبه ولازم انزل حالا. اصحى يا لمر اصحى على 7/10. بس انت فالح تقدم فيها شكاوى في مجلس الامن وتهريني قرارات. اصحى يالا. يوه، وبعدين بقى يا حوده اما انت لمط بصحيح. صباح الخير يا ست هاني. يعني الحمد لله طيبون والحمد لله. ايه هو دي؟ بقول لسيادتك ايه هي النمره دي تبقى 33؟ هو انت ما عندكيش غير طيبون؟ يعني غيري، يعني ما فيش حاجه تانية تقوليها غير وات. يوه، النمره دي تبقى دولم؟ انت غيرت، يعني احنا كنا خلصنا من طيبون لما تخش في سلامات. يعني بقول لسيادتك النمره دي تبقى دولم؟ دي الشور بتاعتك. يعني هقول لك ايه؟ طيب هقول لك ايه؟ يعني النمره دي عند شحته به يعني؟ يعني مش هخلص النهارده. عموما يعني اتفضلي انت هو شحته به بيرحب بكل الضيوف. اتفضلي. ثانك يو. وات لو سمحت يا ابو زمازين، ممكن اسالك سؤال يعني؟ يا فندم؟ اسال سيادتك سؤال ممكن؟ ممكن، اتفضل. يعني كنت بقول لسيادتك ايه، يعني هو سيادتك تبقي بنت عرب زيني؟ ايوه مظبوط. وواضح طبعا ان دمك زي دمنا يعني. ما انا مصريه زيك بالظبط. مصريه؟ يا سلام، عمار يا مصر. وان كان على القلب مالوش غيرك، وان كان على الحب ما فيش غير. إيه يعني بتغزل في مصر، في بلدنا الجميله. ايوه، السمره سمار النيل والخضره خضار النجيل. وبعدين بقى يا ستي انا بتغزل في مصر مش فيكي يعني، مفيش ايوتا حاجه. خلاص يا سيدي، عرفت انك انت بتتكلم عن مصر. ها، انت كنت بتسالني عايز ايه؟ كنت عايز اسال سيادتك يعني احنا فين بالظبط كده؟ انت مش عارف انت فين يا استاذ؟ احنا في ماضيها. في ماضي مصر؟ يا سلام، جميل. طب والواحد ممكن يلاقي شحته بيه في ماضي مصر دي؟ مين شحته بيه ده؟ شحته بيه دي مصري زينا برضه، بس راجل باشا كده يعني. شحته بيه، روح دور عليه هناك، او اقول لك هات ميكروفون ونادي عليه، قول يا شحته بيه. ماشي، عن اذنك انا ورايا شغل. طيب شكرا، الف شكر. العفو. الف شكر. ألف شكر. يا سلام. بس اللي مزعلني منك برضه يا شحته بيه انك بتدخل البشر دي كليته بكساكن. هو انت ناقص فلوس يا راجل؟ انا في عرضك، خد مني كل اللي انت عايزه، بس سيبني اروح يا عيالي، ابوس ايدك. عيالك؟ هو انت عندك عيال ولا اهل من اساسه؟ ده انت لازم يتعاد النظر في وجودك في الدنيا، يعني ترجع لبطن امك في الشهر الخامس كده، وبعدين وهي ماشيه في الشارع كده ومش واخده بالها يعني تقوم مزحلقه في قشر موزه، يقوم القدر يقعد يلعب اللعب بتاعه كده، وبعدين بالمره يعني نوفر على ابوك بقى ايه، انه يختار لك اسم ويجيب لك خيارات وكوافيل والحاجات دي. ليك عليا لو هتأتيني. ايه؟ هترشيني يعني ولا هترشيني؟ انا مش عايز اسمع صوتك هنا، مش عايز ولا كلمه، فاهم يا راجل يا حرمه يا ابو نظامين؟ ما يلا يا عم يا ابو 50 نظام انت كمان يا حودي. وادي هلاهيلك وحاجتك اهي يا ابن حسبه. انا تضحك عليا، انا تخليني احبك يا اخي، حبك قرص و10 خرص. الهي يا رب تنشلني في معاميعك، يا رب يا فائد يا بصباص. يلا يا حبيبتي،
سيبك من الكلام ده دلوقتي. هدومه انا هحرقها له بايدي وهحرق قلبه عليهم ان شاء الله. دلوقتي يلا بينا يلا. طب ما تستني، ما يمكن يجي وناخد طارنا بايدينا. يا حبيبتي اللي يعمل عملته السودا الهباب دي ويهرب لا يمكن يرجع تاني. خلاص يلا بينا بقى عشان تغير هدومك ونروح القسم. يلا. الصبر الصبر يا مصلحي، الصبر يا جبان يا اللي ما عندكش قلب ولا ضمير. الصبر يا ابن ها معترف باللي قاله زميلك ابو قلاسه ولا لسه هتدعي انك ما تعرفهوش وانك ما اتفقتش معاه على سرقه الست مهلبيه اللي مشغلاك؟ اتكلم. الشيطان شاطر يا سعاده البيه، وفي ظروف هي اللي خلتني اعمل كده. يعني معترف؟ سعاده البيه سامحني المره دي اول سابقه ليا في حياتي. اول سابقه؟ يا رايق، ما هو برضه في واحد اول سابقه وبيقتل له قتيل، واحنا هنا بقى قاعدين عشان نطبطب وندادي ونقول معلش. بتهزر معايا يا اخويا؟ يا بيه ما تفهمنيش غلط. امال عايزني افهمك ازاي يا حبيبي؟ يمكن يعني سيادتك عايزك تفهمه من الشمال اليمين. انت ما تتكلمش خالص. يعني ايه ما اتكلمش يا باش؟ ما عدم المؤاخذه انا اللي جايبه انا والمعلم حودي ومكبلينهم بالحبال لغايه هنا سيادتك، وفي الاخر تقول لي اسكت. انت وسحوده بتاعك ده عملتوا اللي عليكم ومتشكرين. كلام تاني بقى ما يلزمنيش. طب لو سمحت بس سعادتك، يعني كنت عايز اقول لعظمتك يعني. ولا انا مش عايز اسمع صوتك ده خالص. مليت وداني من ساعه ما جيت بقصص وحكايات مش فاهم منها حاجه ابدا، غير انك اتوجدت في الدنيا دي بس عشان تقرفني. اسكت خالص. اسكت يا نظامانجي، اسكت انت خالص. سيب العداله تاخد المجرى بتاعتها. مجرى ايه؟ اسمها مجراها. العداله تاخد مجراها. ما هو انا اللي مخوفني بقى ان العداله تيجي تاخد مجراها تقوم واخدانا في سكتها. انا مش عارف، انتوا الاتنين شكلكم مش غريب عليا. مش عارف هنا ايه؟ ضربني وبكى وسبقني واشتكى. افهم. انت الاول الست مهلبيه كودية الزار؟ ايوه يا حضره الظابط، انا مهلبيه كودية الزار. يكونش فهمك ان انا اللي سرقته ولا فورت اوضته؟ ما انا عارفاه، ما هو من زمان نفسه يشيلني قضيه. اللي شال القضيه اللي اعترف بمحاوله سرقه بيتكم وانتوا مع المهافيف اللي بتجيبوهم. انت يا معلم حوده؟ ولا المعلم حوده كمان هو اللي سرق. الله، امال الحرامي طلع مين بقى ان شاء الله؟ اقرب الناس ليكي، ولا يمكن كان يخطر لك على بال. اقرب الناس ليا؟ تكونش بنتي نوجه يا حضره الظابط؟ ما توحد الله ياما، عيب كده. الله، دندن يا ست مهلبيه، دندن اجر واحد ولبسه واحده ست عشان يسرقكم، ولولا مصلحي قطر وجابه من قفاه ما كناش هنعرف مين اللي اتهجم ولا مين شريكه. معقول الكلام اللي بتقوله ده يا حضره الظابط؟ ده اعترافهم هنا قدامي وهم موجودين في الحجز، وممكن تسمعوا منهم اللي حصل. مصلحي اوعي لسانك يخاطب لساني، انا خلاص عرفت حقيقه مشاعرك من ناحيتي. سيادتك يا حضرة الظابط عايز مننا حاجه تاني ولا امشي؟ لا خلاص يا اخي مصلحي، تقدروا تروحوا، ولما افتكر شفتكم فين هبقى ابلغكم. لا مع السلامه. سعادتك فضك من حكايه شفتنا فين دي، لان اهل زمان قالوا يخلق من الشبه 40. ادي 40 ولا 40، احنا 80، هما 2 غيرنا، فدور بقى في ال 78 التانيين عن اذن سعادتك بقى. اما تخلصي الموضوع اللي انت فيه دي بتحصليني على البيت. حاضر. ما بقولكيش انت، انا بقول لامك عشان نخلص المعامله اللي بيني. ماشي الكلام يا ست بصاري؟ كويس، اول ما تلاقيها اسال هناك، وهو السؤال محرومش. 33 يا مصلحي، 33 ما توديناش في داهيه. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اديني كيلو برتقال وكيلو عنب وشوف لي الحساب كام. خلي علينا المرة دي يا بلدينا. المرة دي؟ ليه؟ وأنا كل مرة أخش له بالزيارة ولا إيه؟ هي أول مرة وبس، وبعد كده كل من ده نبي يصلي عليه. عليه الصلاة والسلام. أجيب لك بلدي ولا بسرة؟
لا يعني استرخص، يعني مش لازم تكون حاجه غاليه. هات لي من العنب دي، بس هات لي تحت يعني من المفعص اللي هو الرخيص قوي. حاضر على عينيا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هو سيادتك من هنا ولا زاير بردك زي حالاتي؟ لا طبعا من هنا، أنا تحت أمرك. سيادتك يعني عدم المؤاخذة تعرف شيحة بيه؟ معقولة في حد ما يعرفش شيحة بيه؟ ياه الحمد لله يا رب، أخيرا لقيتك يا شيحة بيه. طب سيادتك يعني ممكن تقول لي أوصل له إزاي؟ هو حضرتك قريبه؟ لا أنا بلدياته لازم. أنا هوصلك ليه. بنفسك؟ بنفسي. يا سلام يا سلام، بس أنا خايف يعني أكون أعطل سيادتك على التفكير اللي كنت بتفكره. يا راجل هو التفكير بينتهي خالص. إيه ده؟ هتدخله مفرقعات؟ ايه جاي يسأل على شحتة بيه، ما يعرفش ان احنا بقيناه وجبنا بداله 6 كوبايات. اتفضل يا باشا. الله يخليك، اتفضل. يا سلام، ادي الناس الموزونة. نورت اللوكيشن. اهلا بسعادتك. يا شحتة بيه، شحتة بيه. مين اللي بينده عليا؟ انا سعاد. سعاد يا شحتة بيه. ايوه يا سعاد، عايزه حاجه؟ كنت عايز اسال سيادتك انت موجود ولا مش موجود؟ استني شويه يا سعاد لما اشوف انا موجود ولا في الجنينه. لحظه واحده يا سعاد. ما تقلقش، حتما هيلاقيه مستخبي هنا ولا هنا. هما مش قالوا 1 و1 يساوي رقم غير اللي في دماغي؟ قالوا ولا ما قالوش؟ سيبك دلوقتي من القوالي، عدم المؤاخذة يعني انت اسمك سعاد؟ رد على سؤالي الاول، رد على سؤالي. قالوا ولا ما قالوش؟ اكيد يكونوا قالوا، اكيد طبعا، بس يعني انت اسمك سعاد فعلا؟ سعاد لحن لم يتم. لاف ستوري جو ذا وايند. انا ما بسألش دلوقتي على اسم العيلة، ده اسمك لوحده مصيبة. سعاد، ازاي اهلك يسموك سعاد؟ مش هما اللي سموني. امال مين اللي سماك؟ انا اللي سميتني. سميت نفسك كده ليه؟ رجعت البيت لقيت الونش شالها من غير سبب. ونش يشيلها من غير سبب. هي ايه دي اللي شالها؟ لكن انا قررت ان اعلق اسمها على اهم ميدان في البلد. انا وفضلت واخد اليافطه وحاططها جوايا. حطيت يافطتها جوايا كل يوم اطلعها المع فيها لغايه ما اقابلها. ألمع فيها وافتكرها، افتكر حبيبتي لغاية ما هلاقيها، وحتما هلاقيها، وساعتها هنبقى واحد، مش زي حسبتهم. واحد، فاهم يعني ايه؟ واحد. طب يا عم 1-1 احسن برضك من 2-0، يعني ما يجراش حاجة. لا حول الله، لا حول الله يا رب. يا سلام، شيحة بيه برضك بينقي الناس اللي متعينين عنده. لازما شرط اساسي يكون مخهم غير صالح للاستعمال الاعلامي. ممكن ولا مش ممكن؟ ممكن ايه؟ تعيط معايا في الحتة دي؟ عيط؟ عيط! يعني مش عايز اعيط. عيط! ايه؟ طب عيط ليه طيب؟ يعني مش فاضي؟ ايوه مش فاضي، عندي عياط حدا ناس تاني. طب اعمل معروف، خدني معاك. وبعدين ايه عمال تقيم حوار معايا؟ يلا شحتة بيه مستنينا. يخرب بيتك يا عم سعاد، انا كان اللي جابني هنا، بس اهم حاجه ان انا الاقي شيحته، بلا زائد بلا ناقص. السلام عليكم. يا اللي داخل ما ترمي السلام، والله حرام تنهى علينا قاسي. يا اللي داخل مسي علينا يا سلام يا سلام، بتفكروني بال10 1 وجنبيها 0 على طول. ربنا يوفقكم يا عم سعاد. يا عم سعاد انت رحت فين يا عم سعاد؟ بس وطي صوتك يا بني ادم، انا بتكلم في التليفون. وفين دي التليفون دي؟ انت بتكلم الصراصير؟ صراصير؟
امال اللي بيتكلم ده مين؟ مفيش حد بيتكلم، ده يظهر السيكه مشغوله، بتقول فيش مشغوله فيش ايه؟ انت اللي مش سامع حاجه. يا عم كلام ايه دي؟ كلام فارغ اللي بتقول عليه دي. كلام ده ايه؟ هو شتمك. شتمني؟ شتمني قال لي اللي ايه؟ كان بيكلمك قال لك يا عفريت يا عفريت يا عفريت يا لا حول الله يا رب، لا حول الله، عشان ربنا بس مديك شويه صحه في صوتك، بتفتري على الناس. اهدى كده ربنا يهديك. يا عم سعاد، يا استاذ سعاد، يا استاذ سعاد انت فين؟ اخرس اخرس يا طحلب، سيب الهانم تهوي عشان تشوي اللحمه واتغدى. ايه؟ هي دي المدام؟ ودي صورتها اللي انت بتلمعها دي؟ طب دي مش عايزه تلميع، دي اللي عايزه تلميع، دي مش عايزه تلميع، ده لو دي المدام عايزه تترمي صراحه يعني. خلاص يا عم سعاد ماليش دعوه بيك، ادور انا بقى على شحته بنفسي. يا استاذ شحته، يا شحته بيه. حاسب مش تفتح يا اسطى وانت ماشي. عايز ايه انت التاني؟ عايز حق سمكرة العربية اللي انت خبطتها. ايه العربيه؟ على اساس يعني ان انت عربيه راكب عربيه؟ وخبطت الرفرف القداماني وكسرت الاتنين الفوانيس اللي ورا. يا سلام على القدره، يعني انا اخبط الاكسدام القداماني او مكسر الفوانيس اللي ورا؟ انا افتكرتك مش انت اللي كنت قاعد في البلكونه في الدور التاسع وجات عربيه خبطتك وتعقدت بعد كده؟ مش هسيبك الا ما يجي البيه الظابط. لا يا عم ايه اللي هيوصلها للظباط؟ ربنا ما يجيب ظباط. اوعى يا عم، اوعى يا عم، اوعى يا عم. ايه دي يا شحته بيه، يا شحته بيه انت فين؟ ده انا ولا كاني في السرايا الصفري. اقطع دراعك ما كنت خليني، اصل ده منحوس وما يجيش غير في الفرغه ويتصدر. بس انا برضو غلطان ان انا قلت له دور في المنطقه النائيه دي. كل ده عشان انا استنضفتها، قلت جايز يكون فيها فلل ولا قصور، طلع ما فيهاش غير سرايات وربنا يستر. ممكن يا استاذ يا كبير المقام سيادتك تقول لي يعني شحته بيه التقيه فين؟ قلت مين يا ابني؟ قلت شحته بيه سيادتك، يعني ما تعرفش الاقيه فين؟ انت اللي كنت بتنده عليا من شويه مش كده؟ لا سيادتك مش انا اللي كنت بنده، ده سعاد هو اللي كان بينده، بس كان بينده لحسابي يعني. ما تعرفش يعني سيادتك الاقيه فين شحته بيه دي؟ انا فعلا اللي انت بتدور عليه. ايه دي؟ معقوله سيادتك تبقى شحته بيه؟ البهويه دي انا اخر واحد خدها من البلد، وبعد كده سكوا عليها مش عارف ليه. يا سلام، اخيرا لقيت سيادتك يا شحته بيه. بالجودة يا شحته بيه، بالجودة. خليك مكانك تحت يا كلب، خليك مكانك. عايز تعلق مني البهوية وتلهفها واقعد الالي انا على الفلوس اللي دفعتها فيها؟ يا اخي ده بعدك يا شحته بيه، انا مش قصدي يعني. شحته بيه في عينك، مدسوس خاين معادي للاقطاع والرجعيين وزمن الاسياد والعبيد. اخرج بره العزبه حالا قبل ما ناديلك الغفر يسيبوا عليك الاسود والنمور والفهود اللي انا مربيها. بره يا كلب. يا نهار ابيض، هي وصلت الفسود والفشور اللي مربيهم. انا اسف يعني عموما يا شحته بيه لو كنت زعلتك، انا اسف. مين شحته بيه ده؟ انا اول مره في حياتي اسمع اسم هايب بالشكل ده. يعني سيادتك مش شحته بيه؟ انا بيه، ابن بيه وسليل بهوات. لكن شحته وشحاته وشحات دول ناس لا يمكن يتصرف لهم اي تعظيم ولا حتى افندي. امال جنابك يعني عظمتك فخامتك تبقى مين يعني؟ انا؟ ايوه انت. انا كل ما اقول التوبه يا ابوي تطلع لي الصراصير. مجانين، وانت مجنون وانت مجنون. الحقوني انا واقف في وسط مجانين. الحقوني يا ناس. اوعى الحقوني، الحقني يا سعاد بيه، الحقني يا استاذ سعاد. مش يقرب له، بعيد، كله بعيد. اللي يقرب له ويتعدى عليه لكنه بيتعدى عليا انا، فاهمين؟ دلوقتي الى الجبل
معتدل مارش. بلاش انت يا حبيبتي، انت البلهرس يا تعباكي. اتفضلي. تعالى يا استاذ. ايوه حقك علينا. ايوه انا اسف للي بيحصل لك. يا ترى هتعملي لنا ايه على العشاء يا سعاد؟ سعاد سعاد الحقنا يا دكتور بسرعه الحقنا. ايه في ايه يا بيومي مالك؟ عنبر 9 ماسك في بعضه، الظاهر هيموتوا بعض. هيموتوا بعض؟ يلا بينا. وانا اعمل ايه يا دكتور؟ ركز يا ابني، ركز وشوف بتضحك على ايه، على بال ما اجيلك. ركز ركز. يلا يا دكتور. اركز. كلمة واحدة بس اللي أنا عايز أسمعها منكم، أنتوا مين وأنا فين؟ أنا موجود دلوقتي فين؟ ما حد يجاوبني يا إخواني. أنت الوحيد اللي هتجاوبني يا سعاد، ما تخبيش نفسك. أنا فين؟ رد عليا، أنت اللي دبستني هنا، أنت. ايه اللي بتعمله ده يا اخينا؟ انت مين وايه اللي دخلك هنا؟ أنت اللي مين وإيه معرفتك بالخلق دي؟ انا الدكتور شاكر رئيس القسم. إيه؟ شاكر ولا شحتة؟ شحتة؟ إيه شحتة دي؟ ما هو سعاد. ايه يا عم؟ سعاد دي قال ان الراجل ده يبقى شحتي وفي الاخر طلع استنجليني. بيومي. ايوه يا دكتور. هو الراجل ده مريض عندنا؟ لا يا دكتور، انا اول مره اشوفه بصراحه. اوه سيبك من ضرفه الباب اللي وراك دي وكلمني اني. انا ضرفه باب؟ خلاص يا سيدي ترباس وما تزعلش، سيبك من الكالون ده وكلمني اني. ده بيومي وانا مين يا بيومي؟ دكتور. الدكتور انا الدكتور شاكر رئيس القسم اللي انت واقف فيه ده. الاسم؟ رئيس الاسم سيادتك رئيس؟ انت تقصد يعني ان الدايره اللي احنا فيها دي تبقى مستشفى؟ ايوه مستشفى. ايه ما تعرفش؟ ايوه انا اعرف من ايه؟ انا كنت جاي المنطقه دي يعني عشان ادور على واحد بلدياتي وحصل لي اللي حصل مع العلم الضربه دي. العلم اللي بتتكلم عليها دي ناس مرضى ومساكين، واذا كان ربنا اداك انت العقل وحرمهم هم فدي الحكمه يعلمها هو. يا سلام، يعني أنا على كده ابقى في مستشفى؟ ايوه في مستشفى. اتفضل بقى، اتفضل عشان اكشف عليك، لان انا شاكك في قواك العقليه وفي تصرفاتك، ولازم اتاكد من صلاحيتك بنفسي. اتفضل. أنا صلاحيتي كويسة لسه مستمرة يعني، وبعدين أنا جددت سنة كمان لأن كان انتهت وبعدين جددت الحمد لله يعني. أنت ناوي تنزلني في السوبر ماركو؟ أيوه السوبر ماركو. يبقى وصلت يا حلو، وصلت. يبقى ليا حق أشك فيك وأعمل لك اختبار. القميص يا بيومي جاهز يا دكتور. تعالى تعالى يا حبيبي ما تخافش، أنا ماما. ماما؟ أيوة ماما. يا سلام يا ماي، وحشتيني قوي ياما. يا سلام وتخنتي ما شاء الله ما شاء الله. طب يا ماي انا محروم من الحنان بقالي كتير، ممكن اطلب منك طلب؟ امر يا ضنايا. لا تقول لي خطه ولا سياسه ولا عيل يسكتوك بزازه، كل اللي رايح يقول لك جاي كلمه قالها عبد الحي. قريت في الجرايد كتير لا فهموه اهل الكفر ولا فهموه الحمير. مين؟ عم جبلاوي. ازيك يا عم جبلاوي؟ مش فاكرني؟ انا مصلحي اللي كنت اهداكوا في الكفر ساعة ما انت كنت تقعد تقول الكلام بتاع الجرايد كده ولا حد يعبرك. انا الوحيد اللي كنت اقعد اسمعك واهديلك دماغي مجامله، فاكر؟ مشي يا صلوحت ما عندناش وقت. مشي يا نور عيني. ايه؟ ما جراش حاجة يعني برضك، ما هي دي اصلك كان بلدياتني وانا عارف. انت بقى كمان هتبقى معاه وانا عارف. منك لله يا اللي في بالي، منك لله. الله يخرب بيت ايامك. لا تقول له خطه ولا سياسه ولا عايز يسكتوك بزازه، كل اللي رايح يقول لك جاي كلمه قالها عبد الحي. قريت في الجرايد كتير لا فهموها للكفر ولا فهموه الحمير. النصيبة ان كلهم شكل واحد. الله، وانا اعرفه ازاي؟ وحتى لو عرفته الريسك بقى انهم يكونوا ضموا لي الهيئة.
واضطر بقى ايه استنى لما يخلص كورس العلاج. لا لا يا حوده، لا مش كده، دي شغلانه بقى. ايه رأيك لو نروح نتغدى غدوة حلوة كده مع بعضينا؟ يعني نروح ناكل كباب وكفتة وليفة. طيب ايه رأيك في صينية كنافة محشية بسبوسة وتورته وجاتوه وكده؟ ايوه افتكرت. طب ايه رأيك في حتة جلابية عياقه تروح تتعايق بيها قدام اهل حتتك كلتهم؟ جلابيه بدل جلابيه الناديه اللي انت لابسها دي. لا. ايوه انا فهمت، انت عايز تاخد حقك ناشف يعني. خلاص يا سيدي، انا هديك باريستين وتفك ايدي واتكل على الله. انا احترم نفسك يا بني ادم. هو ايه جيرانك هيجي عليا ولا ايه؟ لا يا عم، لا عليك ولا علي، هي واضحه الحكايه من الاول. أنا باين هكمل بقية حياتي هنا قدام الوشوش السمحة دي. طب بقول لك إيه، أنا ليا واحد صاحبي اسمه 50 نظام، دي هو اللي عالمين الجنان. أقول لكم على عنوان وتقفشوه؟ هيكون راح فين يعني؟ هو اكيد موجود هنا، بس فين بالظبط مش عارف. هي محتاجه الحاسه الساسه، محتاجه نظام من ال50 بتوعي عشان القطه. دخل المريض يا بيومي. بيومي الحقنه جاهزه. كفايه ايه ده؟ منكم لله منكم لله بتصحوني من احلاها نومي على رز حرام عليك وكمان ناي. ماشي ماشي يا عم يا بتاع الرز، ماشي. انا برضو اللي فتح ياما. يا اخوانا في ايه؟ طب اسحب بقى، اسحب بقى واتكل. لا فضهم لك وطفهم لك. تطف ايه؟ تطف ايه؟ انا هتخليني اطلعهم لك دول واعملهم لك بال. يا اخوانا بيلي ايه وبتاع ايه؟ عيب اللي بتعملوه دي، عيب بغير. بقول لك ايه، مالكش دعوه انت وخليك في حالك. يلا انت قد الماسكه دي اللي انت ماسكها دي. ها ده انتوا ماسكيني انا، عيب. قدها ونص كمان. نزل ايدك يالا انت وهو. حركات البلد دي اللي بتعملوها مع المستجدات دي انا فاهمها كويس. نزل ايدك يالا. يا بيه الواد ده داس على رجله وهو نازل. لا ابدا يا باشا، ده هو اللي داس على رجلي وانا طالع كده. انا بقى لا بيه ولا باشا، انا صايع وبلطجي، بس الحظ ما ساعدنيش. يلا انت هو اتكلوا على الله من هنا احسن ابلغ عليكم البوليس فاهمين. الله قلبك ابيض يا هندسه، يا بخت من سامة. يا حاج انت لازم تفهم الفوله برضه. فولة ايه اللي فاهمها؟ انتوا الاثنين حراميه ومدرجين عندي وانا فاهم كل حاجه. يلا انت هو من هنا. يلا بقول لك ايه، يلا بينا، ده باين هو اللي دايس على المحفظه. يلا بينا يلا. ياه، ده ايه الناس الهم دول يا اخ؟ هما اللي هم برضك يا نمره. انت ايه اللي جايبك من بلاك؟ وما انت كنت محترم هناك واحنا على الاقل كنا مرتاحين منك. الله يخليك. هما دول حراميه يا هندسي؟ وانا ايش عرفني انا لقيتهم ملمومين حواليك وعمالين يزقوا فيك وبيلوشوا كده معاك، قلت اخلصك منهم، ولو اني ما نبنيش غير اني اتعطلت عن السفر. ولا يهمك، ربك هييسرها وتلحق القطر اللي بعده ان شاء الله. هو اسم الكريم ايه؟ اسمي المعلم حوده الشهير ب50 نظام. انما انت بتسال ليه؟ تكونش عايز تصاحبنا؟ هلا يا ريت يا معلم حوده، انت باين عليك جدع وابن حلال متصفي. كان نفسي هوانم تكون معانا دلوقتي وتسمع منك البقين الكسر دول عشان تقدرني. هوانم؟ مين هوانم دي يا معلم 50 نظام؟ الله،
تحودت كده على الفاميليا، ناوي تعمل لنا التعداد ولا ايه؟ فاميليا ايه يا عم؟ انا قاعد قدامك اهو. يا جدع انت الفاميليا اللي هي الجماعه، جماعتي وانا والواد لمض ابني. لمض؟ ما شاء الله ما شاء الله. ولمض دي عنده كام سنه؟ لمض ما شاء الله عليه عنده 10 سنين، انما تشوفه تقول معاش، يكلمك في كافه شيء، طب، هندسه، عالم البحار كمان لو حبيت. السلام عليك يا لمض. بس انت مالك ومال لمض؟ الله، انت هتعمل عقلك بعقله. يابا انا لا ليا صالح لا بلمض ولا بغمض، هو بس يعني الكلام اللي بيجيب بعض. بقول لك ايه، انت باين عليك رغاي وغاوي رطرطه في الكلام وانا مش فضيلك. قول لي اسم الكريم ايه؟ محسوبك مصلحي. ايه مصلحي ده؟ ايه ده اسمي يا معلم، وده اسم اهلك يسموك بيه. يا سلام، يعني انا كنت عيبت على ال50 نظام بتوعك على راي المثل، ما هي لو الاسامي بفلوس كان الفقير سمى ابنه ولا حاجه. يا راجل روح يا راجل. انما قول لي بقى يا سيد مصلحي، انت نازل مصر ليه؟ لاجل ما قابل شحتة بيه. شحتة بيه ده مين ده؟ شحتة بيه بلدياتي نفسي اقابله واتفاهم معاه. تتفاهم معاه على ايه؟ يعني في بينك وبينه طار وانت نازل تخلصه؟ مش عيب، قول لي. طار ايه يا عم؟ 50 نظام. شحتة بيه دي بلدياتي، انا بقول يعني اما اقابله اخليه يشغلني معاه واسيبني من حكايه الفلاحه والزراعه دي كلتي. هي البلد ناقصه؟ ايه ربك برضك بيرزق الهاجع والناجع والنايم على صرصور ودنه، محدش بياخد رزق حد يا اخوي. عن اذن. ايه على فين؟ بلاد الله لخلق الله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. انا عارف سايبينه لوحده ليه ده. المصلحي قال. بقول لك يا استاذ، ممكن سيادتك يعني تستقرا لي العنوان دي؟ انت بتهرج حضرتك؟ اهرج ليه يعني يا فندم؟ ان كنتوا بتشتغلوا مع الكاميرا الخفيه ما تلعبوش بيا، اختشوا. خفيه ايه وهفيه ايه؟ ايه؟ يا حاج السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اي خدمه؟ ممكن يعني يا حاج تستقرا لي العنوان دي؟ قوي وريني. بس انت متاكد ان اللي مكتوب هنا ده عنوان بجد؟ ايوه عنوان بتاع شحتة بيه بلدياتي. هو مش مكتوب اسمه عندك اهو؟ هو الاسم موجود لكن العنوان اللي موجود فيه هو ده اللي انا مش عارفه. مش عارف؟ طب قول يا راجل من الاول انك انت مش عارف، ما عادي يعني، ما مش عيب ان الواحد يكون مش عارف. ماني مش عارف، عادي مفيش اي حاجه. ربنا يكرمنا بقى ونلاقي حد يكون عارف. تشكر يا حاج. مين؟ المعلم حودة خمس النظام. انجدني يا معلم حودي، انا فرطي. انا من ساعه ما شفتك وانا حاسس ان انت وراك مصيبه، مش عارف ليه. مصيبه ايه؟ بقول لك ايه، انت مش بتعرف تقرا وتكتب؟ امال يعني ال50 نظام اللي انا فيهم دول عياقه؟ طبعا بعرف اقرا واكتب. طب كويس. طب يعني يا ريت يعني تشوف لي في النظام من بتوع ال50 بتوعك دول، تشوف لي الورقه دي مكتوب فيها ايه بالظبط، ومهما يكون فيه احلفك بالغالي قول لي على اللي فيه، يعني ما تتكسفش، احنا الرجاله زي بعضينا يعني. وريني. ده عنوان. يوم انا عارف انه عنوان، انت فاكره يعني كيلو جوافه؟ ما انا عارف انه عنوان. بس ده عنوان نص كم. نص كم ازاي يعني؟ اصل ما فيش عنوان يبقى مكتوب فيه 33 مصر وفضينا على كده. ايه؟ هو العنوان دي مش حداكوا هنا في مصر؟ لا طبعا مش حدانا. مصر دي كبيره قوي، 33 دي كتير قوي في مصر. يعني كل شارع فيه 33، كل حاره فيها 33، كل ميدان فيه 33، ده جايز كمان كل زقاق فيه 33.
اللي كتب لك العنوان ده كان لازم يحط لك اسم المنطقه وبعدين يقول لك 33 شارع ايه. هي يعني انا لو ما عرفت اسم المنطقه ما اعرفش اوصل لشحته بيه. اي ولا كانك جيت من بلدكم. ايه بس العنوان دي هو اللي مع كل اهل بلدني. وحد من بلدكم نزل قبل كده ودور عليه؟ لا أنا أول واحد بياخد الخطوة الجريئة دي. طبعا، ما هو لازم يبقى في البلد بحالها واحد بس ما بيفهمش عشان أنا أتغرس فيه. إيه رأيك بقى إن شحتة بتاعك ده راجل نصابه وأونطاجي؟ إيه؟ شحتة بيه نصابه وأونطاجي؟ اسحبها فورا يا حودي. أصل ده مش عنوان حد يديهولك، يعني العنوان ده مين اللي وصلهولك بقى؟ العمدي. اصل شحته بيه كان اتصل بالعمدي من 5 سنين يجي كده وبعدين اداله العنوان دي. والعمده هو اللي كتبه بنفسه؟ لا شيخ الغفر هو اللي استلقاه وكتب. طب انت ناوي تقعد ولا ماشي؟ لا همشي طبعا. طب ايه رايك تمشي بقى من هنا على بلدكوا عدل؟ يا سلام، وانا يعني كنت جيت في ايه لما ارجع في ايه يا حود؟ طب انا عايز افهم انت عايز مني ايه بالظبط عشان ابقى في الصوره لا مؤاخذه معاك. بص بقى يا حود، انا عايز اول هام ان انا الاقي ساكن. وتاني هام؟ تاني هام اشد تلغراف لاهل البلد يدلوني على العنوان الصح عشان الاقي شحته بيه. دي مساله حياه وموت. طيب عايز مني حاجه تاني قبل ما تموت؟ ايوه يا ريت يعني يا حوده بما ان انت عندك 50 نظام وعارف كل الحاجات اللي في مصر يعني تدور لي على سكن يكون حنين كده ورخيص وعند ناس طيبين. ما انا اتدبست فيك وخلاص. حاضر نشوف لك سكن واتعطل انا عن اشغالي النهارده. ما يجراش حاجه يعني ما تتعطل النهارده، ما انت برضك هتساعدني يعني يا حودي. ماشي يا سيدي. تشكر يا حودي، تشكر يا امير. يا امير يا حودي يا امير. مش عايز ده. هات بقى العنوان دي عشان ما يضيعش منك وتسوح هاني. تسوح؟ ده انت وانت معاك العنوان هتتسوح. يلا. خش يا مسافر خش ما تقعدش تقدم رجل وتاخر رجل. انا عارف المكان ليه هيبك منه فخم يا ما تقلقش. لا ان شاء الله هيحصل نصيب. يا اهل المنزل ايه ما تبعد دي شويه. يا اهل المنزل يا اهل البيت امزمزين نوجه يا ست مهلبيه. مين اللي بينده؟ حوده. ايوه حوده. يا طاعت يا منيل، كنت فين يا واد؟ منيل ويا واد ده عشم يعني. ما تقعدش تبحلق كده بقى. وشك ولا وش القمر يا حوده يا 40 موجه. نظام يا ست مهلبيه. وبعدين انا 50 نظام عايزه تقصوليني في 10 ولا ايه؟ ما تطلع يا حوده اعمل لك شاي. لا انا قاسم معايا ضيف وعايزين نسكنه. ان شاء الله هتسكنه في الحوش ولا هتسكنه في الاوضه؟ لا في الاوضه طبعا. هي لسه فاضيه؟ الله، هي بتسكن اللي على ايديك، الزباين ما بيقولهاش اللي على ايديك يا حوده. خلاص اطلع فرجه انت وانا هخلص اللي في ايدي وحصانه. ماشي مشيت معاك يا عم. الحمد لله. اصل نيات. خلي بالك نيات. كم سنة؟ عايزين المدام هنسكت بقى نبقى نشيل دي. شيل دي ايه؟ طب ما تنزل دي كده احسن. ايوه صح. خلي بالك شوف الطلة. شوف المنظر ده مش حوش، ده ريسبشن. ريسبشن؟ مال ده صاحب البيت؟ لا صاحب البيت. شفت كمان مناظر طبيعية، خضرة وفي ماء وفي وجه حسن؟ لا حسن ما بيجيش دلوقتي. ما بيجيش عزب يعني. يا سلام. جاني يا مسكت جاني. يعني انا هسكت تحت على طول بقى ولا؟ لا الاوضه فوق. لا بص ما تسندش عليه ده. لا الدرابزين ده زينه يعني مش للاستعمال. والله يا عم حودي انا خايف برضه لا تكون الاوضه للعرض فقط. لا ما تقلقش تعالى بس. يلا يا حاج خلصت. جاهز كل حاجه يا ست نور. حسابك كام؟ خليها عندنا المره دي. بقول لك حسابك كام بقى؟ يلا عايز امشي. ما انت عارفه 30 جنيه. 30 جنيه؟
بالشمع طبعا. الشمع طبعا، ومش ممكن يتعمل الزار والكرسي من غير ما يكون قايد. الهي ايد تهوى في اللي عايزينه. ليه الدعوة الوحشة دي؟ ده أنا كنت عايز تعزميني على الزار ولو مرة واحدة، وأقوم أنا بكل التكاليف. ده الزار ده بتاع الهوانم. أقول لك إيه؟ أوعى تهوب ناحية البيت ده خالص، لحسن بعدين الهوانم اللي بتقول عليهم يعجنوك ويعملوك كفتة. أنا عبيط أروح برجليا؟ ده كلام معلهوش جمرك، ده كلام وخلاص. عواف عليكم. أهلا يا أم مدبول. مين؟ نوجة بنت مهلبية؟ يلا يا عم خليني أمشي، هات الشمع. فيك الخير، وفرت عليا المشوار. عاوزاك تشوفي القطر بتاع ابن مدبولي، احسن حرنانة على الجواز ومش راضي يتجوز. حرنانة على ايه يا اختي؟ على الجواز يا اختي. اصل لقيت له عروسة حلوة زي القمر زيك كده، يقول لي ابدا ياما مش هتجوز. يا اختي مين ده اللي عاوز يتجوز؟ ده راجل فوق ال60 ومغير من نسوان دستتين وعنده ما شاء الله قرطة عيال، وكمان عاوزاه يتجوز؟ ما كلهم مشيوا وكل واحد راح في بيته، وانا دلوقتي عاوزه حد يسليني وافرح بيه. يا اخي فرح بيك يا حنوتي ان شاء الله. بقول لك انا وين الشمع، خليني امشي. دي عالم باين عليها رايقه، باين عليها اتجننت الوليه دي ولا ايه؟ اللي عاوز يتجوز ايه؟ ادي ال 30 جنيه اللي انت طلبتيهم يا ست مهلبيه. 10 جنيه عشان السكن، و10 جنيه مقدم، و10 جنيه مؤخر. ايوتها طلبات تانية؟ حودة، قلت له على التعليمات عشان يقضي المدة معانا من غير مشاكل. ايه تعليمات؟ طبعا، مش اي سكن محترم لازم له تعليمات. تعليمات زي الجيش وكده؟ قول يا حصول 50. اول حاجه ان انت تخش وتخرج من الاوضه وانت في كامل قيافتك. لا بالنسبه للقيافه ما تقلقش خالص، ده انا جايب معايا لط فانيلات منتجوه من بورسعيد مستورده. منتجوه منتمجوش مش مهم، المهم تستر نفسك. لا الحمد لله مستوره والحمد لله. غيره يا سيدي، ممنوع تدخل المعسكر، قصدي هنا يعني بعد الساعة 7 ل 10. ايه اللي 10؟ اللي 10 ل 10 يعني هروح فين يعني؟ إيه عندك حاجة تانية ولا كده خلاص؟ لا مهم قوي بقى الحمام. انت ما تروحش الحمام الا مرتين في اليوم، مرة 6 صباحا ومرة 3 الفجر. يا سلام. طب افرض يعني عدم المؤاخذة يعني حصلت ظروف لزمتني ان انا اروح الحمام في ميعاد غير دول، اعمل ايه؟ لا انت في الحالة دي بقى تكح، تفضل تكح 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 لغاية ما حد يسمعك ويسمح لك بالدخول. طب افرض يعني الكحة ما مسكتنيش يا حودي؟ لا هتجيلك. ليه؟ مفيش حاجة هنا في الأوضة ملهاش أي لازمة، كل حاجة مش معمولة اعتباطا يعني عندك الشباك ده إزازه مكسور، ليه؟ يخش سرسوب الهواء يشبط في صدرك تكح على طول. عموما المحلولة دي لو الكحة ما مسكتنيش أبقى امسكها هاني. حاجة تاني كمان، وانت نازل وانت طالع عينيك تغمضها. يا سلام، اغمض عيني؟ طب والدرابزين المكسر دي اعمل فيه ايه؟ ما احنا اتفقنا بقى خلاص ان انت مش هتستعمله. خلينا بقى في نقطة هامة اخرى وهي الغسيل. الغسيل يتغسل بره في السطوح ويتنشر جوه في الأوضة. قول لي ليه؟ عشان ايه بقى؟ الغسيل اما يتغسل بره الأوضة ما تتبهدلش، ويتنشر جوه عشان ما يسرقش. ايوه فكره برضك. عموما انا الغسيل ده مش عاتل همه، انا بغسله وانا لابسه يعني لما بكون بستحمى يعني الحمد لله. بس هي المشكله هينشف ازاي الغسيل ده جوه الاوضه يا حودي؟ شفت بقى؟ مفيش حاجه هنا اعتباطا. برضه نفس الازاز المكسور ده بيدخل هواء يجيب لك الكحه وينشف غسيلك. يا سلام، دي كل حاجه ليها استخدام فعلا. طب في حاجه تانية ولا كده خلاص؟ لا، في بقى اهم حاجه وحاجه مهمه قوي ولازم تحطها حلقه في ودنك وتاخد بالك منها كويس قوي. هي ايه؟ اهم حاجه ان انت تنام على قد ما تقدر وتشخر زي ما انت عايز. خد راحتك قوي في النوم، لو طلت تنام شهر بحاله ما حدش هيقول لك حاجه. لا يعني عن النوم يعني انا بنام كويس، بس حكايه الشخير دي معرفش انا بشخر ولا لا، اصلاني ببقى نايم. مش عشان الشخير، لا ده موضوع تاني، ده عشان النور. التعليمات هنا بالنسبه للنور ان النور ما يتولعش غير مرتين في الشهر، مره يوم 1 منه ومره يوم 30 منه. يوم 1 عشان انت تتعرف على الاساس يعني وما تبقاش تخبط في اي حاجه يعني. خلاص عرفت بقى؟ تمشي بقى انت براحتك والدنيا ضلمه. المره الثانيه يوم 30
عشان الست مهلبيه تاخد المفتاح وتستلمه منك وتستلم اوضتها. بس شفت بقى في كرم اكتر من كده؟ لا صراحة يعني أنا ما شفتش كرم أكتر من كده يا ست مهلبية. كل حاجة ليها استعمال. بس أنا يعني كان ليا طلب تاني يا معلم حودي. نعم ايه؟ بالنسبة للنور يعني بدل ما يبقى مرتين في الشهر أنا نفسي يبقى مرة كمان في وسط الشهر. الله، دي الافتراء ده بقى؟ مش افتراء ولا حاجة، دي ليه غرض عشان اما يولع في وسط الشهر اقعد انا بقى ادوس على الزرار واطفيه ادوس على الزرار واطفيه عشان ما يبص من قلة الركن. يا لهوتي! الحقوني يا ناس! خدوني يا ناس! الحقوني يا ناس! يا مصيبتي! يا مصيبتي! في ايه يا هواني مالك؟ مالي على الله يا اختي! مالي على الله يا اختي! حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا حوده! ايه يا اختي ما تقوليها ايه اللي حصل؟ هاتي يا اختي شوفي الواد لمط! شوفوا لي الواد لمط! اهو ده دلوقتي لازم اعتمد عليه بعد المحروس ما سابني واتجوز عليا واحده من القلعه! من القلعه يا حوده! ما لقيتش الا القلعه! وكتر خيرهم يا اختي اللي دلوني بدري! يا مصيبتي! يا خراب بيتي! يا خراب بيتك يا هوانم! يا خراب بيتك! يا عملت لك ايه يا حوده؟ عملت لك ايه؟ نعناع يا بيك، نعناع يا هانم، معايا اللي يروق الدم وعطر الفم. حد قال هات يا ممط، حد قال خد وقبض. الظاهر ان ده اخر الشهر والكل معهوش، لكن انا بضحي وبقول افوت عليكم مره تانيه ما تطنشوش. طب المره دي للفرجه والجايه للفكره والتالته افوت عليكم بكره. واحدة واحدة يا معلم حودي، واحدة واحدة بعدين تزور. انت خايف عليا لا ازور ولا خايف على نفسك لا تتورط؟ لا اتورط ايه يا راجل، اتورط ايه؟ ده بالعكس، ده انا قلبي انفتح لك صراحة يعني من أول ما شوفتك مش عارف ليه. أنا كمان قلبي انفتح لك من غير مناسبة وده مش طبعي. إلا أنت بتشتغل ايه يا عم 50 نظام؟ علمك انا بخرج الصبح من البيت وارجع بالليل البيت، انما بشتغل ايه مش عارف، واهب ترزق. يا راجل في حد في الدنيا ما يعرفش هو بيشتغل ايه؟ انت عارف ليه هم سموني 50 نظام؟ سيبك انت من الحكايه دي، انما هم ليه يعني سموه 50 نظام؟ سؤال وجيه. هم سموني 50 نظام ليه بقى؟ عشان انا بعون الله بتاع كله، اسد في اياته حاجه تطلب مني، حتى الطب. يا راجل بتفهم في الطب كمان؟ وخصوصا جراحه الاعشاب. يا سلام، بتعمل جراحه للاعشاب؟ لا، بعمل جراحه للبني ادمين. يعني عندك مثلا مثال، واحد اتعور مثلا، انا اكبس التعويره بشويه بن، يقوم البن يقوم يمص الدم، واخد بالك؟ الدم يتكيف يسكر بقى مرضاش ينزل. ما شاء الله ما شاء الله. طب ما تقول لي بقى يعني انت ساكن فين بالظبط يعني عشان لو مرضت ولا حاجه ابقى اجي لك تعالجني. هو ده السؤال اللي تعبني في حياتي وسبب كارثه عمري من ساعه ما اتجوزت هوانم. ام لمط؟ ام الجن يا سيدي. بس انت برضك يعني يا معلم حودي عدم مؤاخذه يعني لازم تشغل دماغك بحكايه السكن دي ما دام تعبان. هي دي اصلها سبب الكارثه، وهي دي مصدر الخطوره على حياتنا. افهم من كده يعني ان انت ساكن في الخلي؟ يا ريت انا لو ساكن في الخلا كان يعتبر ده عنوان والبوسطجي رجل بتاخد عليه. امال ساكن فين؟ لمض وامه قاعدين عند حماتي في عزبه القرود، وانا اهو اديني بلاعب في النسانيس. بتلعب في النسانيس فين؟ في الجبلاي؟ لا طبعا، انا منتشر مع البشر. اول ما الاقي سبوبه رزق قلبت لها وعرق حسنتي منها وسلم لي على اللي قابلك. الله يسلمك. والست ام لمض؟ او ساعات بقابلها هي ولمض بالصدفه، بس الشهاده لله بتبقى صدفه مهندله. ياه والله حكايتك دي يا حودي حزت في نفسي قوي، سدت نفسي على البطاطس. تشغلش بالك، مش انت عكمتني 3 جنيه حق المشاوير اللي انا فقعتها معاك؟ معلش يعني موجوده بالموجوده ما تاخذنيش يا معلم حودي. لا انا مش متضايق ولا حاجه، ده انا مبسوط قوي، ده انا يمكن كده اكون احسن منك. اللي انا عايز افهمه ازاي يكون عندك النظامات دي كليته ومش عارف توفق لك مطرح يلمك انت ولمض وام لمض. ام لمض يا سيدي الست هوانم
طلعالي في العالي، عايزه شقه سوبر لوكس. سوبر فوكس يعني شقه مريحه يعني. لا تصدق بقى، عايزه اوضه بمنافعها. طب انا اجيب لها منين وانا في الحاله اللي انا فيها دي؟ يعني انا متهيألي برضك يا معلم 50 يعني مش لازم تكون على النيل، على الترعه يعني وخلاص، خلص نفسك يعني. هو انت فكرك ان انا ساكت؟ ده انا اتهريت مشاوير وتدوير، ده انا لفيت المحافظات كلها. طب فكرك انا رايح اسكندريه النهارده ليه كنت؟ سيبك انت من الموضوع دي، انت صحيح كنت رايح اسكندريه ليه النهارده؟ انت عليك اسئله وجيهه يا اخي. انا كنت رايح اسكندريه عشان اقابل المحافظ، سمعت ان هو بيدي شقق للمتزوجين حديثا، قلت اروح اقابله واتكلم معاه. متزوجين حديثا، وانت متزوج يعني بقالك قد ايه يا معلم فود؟ انا عرفت هواني من ربع القرن من الزمان. كنت انا ساعتها في سنه 6 ابتدائي، وهي كانت بتلعب قدام بيتنا، كانت تحب تلعب الاولى وبعدين ضفايرها كانت بتتمايل مع الهواء وهي بتلعب. عارف تبص تلاقي اي بنت ضفايرها تروح كده وتيجي كده، هي ضفيرها تروح كده وضفيرها تروح كده. اعجبت بيها انا بقى ساعتها، وبعد كده بقى تم الجواز. ايوه يعني الجواز دي تم بعد قد ايه بالظبط يعني؟ والله علمك هو انا يا ناس اتفرجوا عليه بس يا هواني، انا هقولك على الحقيقه. حقيقة ايه يا راجل يا تقول؟ بقى مضيع عمري كله علشانك، في الاخر تضحك عليا وتروح تتجوز. انا اتجوز؟ انا تتجوز عليا. اتجوز ايه؟ اللي بلغك الكلام ده غلطان، هو انا قادر على بلوه لما حاضر على بلوتين؟ انا بلوه اهلا اهلا، تعالى لي بقى 50 نظام يا اللي وديتني في 60 داهيه. ايوه مصلحي ونشست من اللي هيلخبط كل نظاماتك كلتها. اتشاهد على روحك يا خطيب. يا لهوي على روحك يا هواني، هواني انت بتعض فيا يا هواني، يا هواني هتخنقيني. رقيتك واسترقيتك من عين اللي يكرهوكي ومن عين اللي شافوكي ولا صلوش على النبي. رقيتك واسترقيتك من عين اللي يكرهوكي ومن عين اللي شافوكي ولا صلوش على النبي. قومي بقى يا حبيبتي، قومي بقى، كفايه كده فوقي. يلا يا حبيبتي فوقي. ها قلت لي بقى الساكن الجديد عمل فيكوا ايه؟ قال ايه بسلامته؟ حاطط ديل جلابيته فوق دماغه وعامل زي المجانين، وسالناه قال لي قول لك دي التعليمات. بالذمه ده كلام يا ناس؟ راجل داخل في حاله ومغطي وشه على كلامها، يعملوا فيه العمايل دي؟ طب هو فين دلوقتي؟ طلع يجري على بره، لما لقينا هنجيب له التمن. وكمان التمن؟ عاجبك الفضايح اللي بيعملوها الفاضيين بتوعك دول؟ عاجبك كده؟ ما تقومي يا حبيبتي، قومي بقى. انت عايزاني اخلص عليك حق البخور ولا ايه؟ ما تقومي. تعالي بقى انت يا حوده يا زمانجي تعمل فيا العمله السودة دي وتدبسني مع النسوان اللبط دي وتقول لي هذه هي الدنيا. يا جدع ارحم شويه، ما تفرجش علينا الناس، مش وقته. مش وقته؟ ايه رايك بقى ان الكلام اللي الست مراتك قالته ده مظبوط 200%؟ ايوه انا فهمت دلوقتي سر الفرح اللي كان في دار الست مهلبيه ايه. يا لهوي وبتقول مهلبيه؟ ايوه مهلبيه يا جدع انت، يا جدع ده مش فرح ولا حاجه. مش فرح ولا حاجه. البيه دبسني، دفعت له المهر والشبكه على اساس انني بدفع قيمه الاوضه اللي انا قاعد فيها. الله والله يا منظر يا عدل يا فالح يا اللي بتفهم، اللي شفته ده ما كانش فرح، ده زار يا مصلحي، زار. انا ما يهمنيش بقى زار ولا ميتم، انت تيجي دلوقتي معايا عند اللي اسمها مهلبيه دي وتحكي لي الحكايه من طقطق اللي سلبوا عليك. ايوه وانا كمان جاي معاكم، جاي معاكم لما اشوف اخرتك. ده يا راجل ما كفاهمش ان انا اغطي وشي بالجلابيه كلها. انا ما يهمنيش جلابيتك. يلا ايه دي؟ ما شاء الله ما شاء الله. ايه دي؟ مالك يا جدع انت؟ في ايه كفرنا الشر؟ ابدا يا ست مهلبيه، انا بتعجب من القدره. سبحان الله، القاعه دي من شويه كان مليها الجن والشياطين، وفجاه ومن غير مناسبه كده يدخل علينا الملائكه والبني ادمين. قدره. انت عارف الملائكه دي تبقى مين؟ تقبى زي ما تقبى. انا بقول اللي عليا وعلى المتضرر اللجوء للقضاء. ما تحضرنا يلا غمض في الحكايه دي وسيب اللب دي. هي دي الموزة سبب المشاكل دي كلها يا معلم. بس يا واد اخلص خالص، مفيش موزة هنا. هي كلمة واحدة بس عايزة اسمعها منك يا ست مهلبية عشان ننتهي بقى. جوزي ده
وضعه ايه هنا بالتحديد؟ جوزك ده تبلي وتشربي ميته، واذا كان على السكان السكه اللي هو بيجيبهم يغوروا مش عايزاهم، الله الغني عنهم. سمعتي؟ عشان تبطلي هوانم ثورة الشك دي، أكادوا أشك في نفسي لأني أكادوا أشك فيك وأنت نني. سمعتي وارتحتي؟ اللي أنا عايز أعرفه بالظبط إيه وضع ست الحسن والجمال دي هنا بالظبط. مش معقولة يعني يكون في علاقة بين الحمام والبوم، مش كده يا ست مهلبية؟ ست الحسن والجمال دي تبقى بنتي ولم الدور أحسن لك. واسم الله على مقامها يا اختي، هي يعني عازبه ولا متطلقه ولا بنت بنوت؟ مزمزيلي عديمة التمييز، واذا كنت هتعملي لي فيها خطبه هعمل لك فيها ترابيه. قلتي ايه؟ قلت انا لله وانا اليه راجعون. ما تهدوا بقى يا جماعه واغزوا الشيطان، ما يصحش كده، ده احنا اول مره نقعد مع بعض. اشرب الشاي يا معلم حودي على حساب اشرب. أشرب إيه؟ ما أنا شارب المر من ساعة الساعة اللي شفتك فيها. هي كانت الساعة كام ساعتها صحيح؟ كام إيه يا راجل؟ أنا عارف إيه اللي عكني معاك العكة السودة اللي ملهاش لازمة دي. إيه بس اللي يخليني أصاحبك وأجعلك من بقية أهلي؟ بس أنا عندي حل كويس أوي أوي يخلصني منك ويريحني نهائي. يخلصك مني؟ هتطخني يا حودي؟ هي أمنية بس أنا ما عنديش الإمكانيات ليها. أنا هدلك على صاحبك وقريبك اللي اسمه شحتبيه ده. بجد يا زمانجي؟ أنت مش بتقول إنه هو من الأعيان؟ ايوه طبعا اكيد من الاعيان، امال الفتره دي كلتها يعني كان قاعد بيلعب ولا بيلعب؟ خلاص من غير لف ولا دوران ولا لت ولا عجب. الاعيان في مصر بتسكن كام حي معروفين ومعدودين على الصوابع: مصر الجديده، جاردن سيتي، المهندسين، الدقي، وهكذا. انا كل يوم ابعتك حي من دول تدور فيه على نمره 33. اول ما تلاقي 33 تخش عدل. لقيت شحتبيه كان بها، ما لقيتوش ترجع لي بقى ونوضب خطه عمل لليوم التالي. افهم من كده يعني ان انت مش هتلف معايا في المشاوير دي كلتي؟ شوف عشان نبقى بالوضوح، يعني انا يوميتي 42 جنيه ونص اديتهم لي انا خدام. مش عايز تدفع يبقى انت تروح المشاوير دي كلها من غير مرشدين. طيب يعني افهم يعني اشمعنى متحدده ب 42 جنيه ونص؟ ليه ما تكونش مثلا 43 ولا 45 ولا 50 جنيه حتى؟ اصل ال 2 جنيه ونص دول هم دول بقى ايه؟ الضرايب والدمغه وضريبه كسب العمل والضرايب اللي هي بتاعت المبيعات اسمع بقول لك، انت هتسالني ليه هقول لك ما بحبش اتكلم في السياسه. بلاش نتكلم في السياسه يا حودي، ربنا يبعدنا عنه. حاكم عندنا واحد في بلدنا يعني احدانا في البلد كان دايما يتكلم في السياسي، يقوم من النوم من الصبح على السياسي، ينام على السياسي، كل حاجه في السياسي لحد ما بقى بعيد عن السامعين سايس، يعني بقى داير في الشارع ماسك ربابه وعمال يقول قريت في الجرايد يا خلق كتير لا فهمها البشر ولا فهموها الحمير، وبحب الحمار بجد مش هزار. بس انا ايه اللي خلاني صاحب واحد بيحب الحمير؟ انا مش فاهم. انا قوم بينا قوم. قوم على فين؟ ولا اقول لك اقعد ثانيه واحده. اديني قعدت. خير انت لازم تغير هدومك دي. ومالها هدومي دي؟ الاماكن اللي انت هتروحها لازم تلبس لها هدوم تليق بالحته الهاف لايف اللي انت هتبقى فيها. هاف لايف ايه؟ انا يهمني داني مستورد بالت فلنات ملتجوه من بورسعيد من اللي قلبك يحبه. ايه ده؟ انت وصلت للبالة كمان؟